هلو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة يا رب. وصباح الخير، نقول صباح الخير. صباح الخيرات. صباح الخيرات، صباح الخيرات والليرات، هيك كانت تقول لي امي. صباح الخيرات والليرات. مهم صباح الخير. عنا يعني هلا صحينا من شوي، قايمين من الصبح، اليوم نشيطين كثير، فاين نشيطين. درجة الحرارة بنعودش لكم واصلة اليوم 43. لا صارت 40 هلا، لانه بردت السيارة صارت 40. والله نزلت 40. المهم درجة الحرارة 40. شوف نوارة حاطة حزام الأمان. ديما قولي ديري ديري الحزام، والله كنت نسيه. ودابا ركبت في الطوموبيل وانا نقول وين البنات دائما كيقولوا لي ديري الحزام السلامة، ديري حزام السلامة. هاي حاطة حزام السلامة هاي مشان، بس على فكرة يعني هاي من محبتكم لها والله بصراحة. مهم صاحيين اليوم الصبح بكير، رايحين مشوار كثير حلو، صح؟ غادي مشوار كثير حلو. قال لي نوضي قومي يلا معايا. نوضتني قلت لي يلا سير. قايمين من الصبح. لوين قايمين؟ رايحين مشوار كثير حلو، ما راح لكم شو هو. خلينا نروح المشوار، بس نوصل لهونيك نرجع. خليكم استنونا، يلا. اليوم صباح الخير. يلا اليوم هاي هون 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 في الكاميرا. يلا اليوم هاي، قولي هاي، مرحبا، كيفكم؟ زدتي لهم بوسه على الصبح. يلا وين البوسه؟ وين البوسه على الصبح؟ وين بوستي انا؟ انا بوسه، هاي بوسه على الصبح من سالي. يلا وين هديك؟ شو عم تعملي ورا انت؟ ما حط حزام الامان، ليش ورا؟ بس قدام تحطي حزام الامان؟ والله بليش؟ ليش؟ هي انا حط حزام الامان، وسالي خلينا نرجع لعند نوارة تحط حزام الامان كمان. تحطي حزام الامان انت؟ حافظ لكم ايه. يلا هاي نكفي مشوارنا. ها هاي سالي، يلا تضحك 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 ما شاء الله. تضحك. وين حندخل؟ طبعا شوفوا المفاجأة. يلا حابين تشوفوا شو هي المفاجأة؟ طبعا هي المفاجأة مو الي ولا لنورة، المفاجأة هي بصراحة اليوم اخوي اجينا نشتري سيارة. نشتري؟ ما شاء نشتري، هو بصراحة اشترى سيارة وجايين نستلم السيارة، واعطوني رأيكم بالسيارة وصلوا على النبي، قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. هاي السيارة، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله يا جماعة السيارة بأي مكان هي نعمة جد. شوفوا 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 ما شاء الله. عجين، ايوه بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. الريحة الريحة ريحة، بتعرفوا ريحة شو اسمه؟ شو بيقولوا ريحة الوكالة؟ نوفو. ريحة الوكالة نوفو؟ نوفو. طلعي امتى بدك تطلعي license ان شاء الله؟ اشتري لك سيارة انت كمان. ها؟ انا جيت معي ولا جيت معاها؟ شو؟ يعني لا بقت لك ولا انت جيت معي ولا جيت معاها؟ لا بقت لك ولا مو لا بقت لك؟ على قدي. ها؟ وهي نوارة، شوفها بدها تطلع license شهادة سواقة وبدها تسوق ان شاء الله. شو رأيك؟ خاصني نطلع ال permis. ها؟ شو اسمه؟ permis، ال permis هو اللي يسوق. permis؟ خلص بنطلع. ها؟ يلا شوفوا من ورا. شو رأيكم؟ شو رأيكم في اللون؟ كان بياخذ اول شيء هي السيارة اللون احمر، طبعا حلو اللون الاحمر، بس مشكلته بصراحة اللون الاحمر بيتوسخ بسرعة، صح؟ هاللون هاي يتوسخ بسرعة. اللون silver. والابيض لا صراحة مش الابيض، ما بحب اللون الابيض انا صراحة. هذا احلى لون هذا. ما شاء الله ما شاء الله، قولوا ما شاء الله وصلوا على النبي، صلوا على النبي وباركوا لمحمد. لا تنسوا تباركوا له في التعليقات، قولوا ما شاء الله وباركوا له. طبعا لسه ما ركبوا الارقام اللوحات، هلا ناطرين حيجي يركبوا اللوحات ارقام. طبعا هو اخذ هاي السيارة كبيرة شوي مشان عنده عيلة، عنده يامن وعنده سالي تعرفوا انتم لازم واحد سيارة كبيرة، سيارة عائلية وهيك. شوفوا ما شاء الله، شوفوا شوفوا ان شاء الله ان شاء الله بيشوف على وجه الخير يا رب. يلا خلوكم معنا. وهي سالي عم تسوق سيارة. يلا شو بدها؟ بدك تليفون؟ بدها التليفون، ما وافقت، لا بدها تاخذ تليفون. يلا سوقي السيارة. عن ما شاء الله ما شاء الله، ربي يحفظها يا رب، يا ربي يحفظ هالبكوسة هي كمان. بس لا. ها؟ يلا شو بدك؟ شو بدك؟ بيبي؟ شو بيبي؟ زدتي لهم بوسة طيب للمتابعين؟ زدتي لهم أول شيء بوسة؟ بوسة بوسة بوسة. شو بيبي؟ بدك بيبي؟ طيب هاي التليفون، أول شيء زدتي لهم بوسة للمتابعين. يلا بزتي بوسة. مصلحجية، ما بدها التليفون بزت لكم بوسة. يلا بس يلا اليوم بوسة، يلا يلا بوسة. ايوه كمان وحدة كمان. ايوه بديت البوسة. هاي التليفون. استولت على التليفون. المهم هاي هي كانت المفاجأة طبعا. وشو كمان؟ أنا حكيت كثير، تعبت وأنا صايم والله، صايم فايق من الصبح. فايق من الصبح، مهم. شو بدك؟ خلصنا طلعنا السيارة بخير وسلامة الحمد لله. ونسيت ادعي معاكم، ادعي معاكم، ادعي لكم الله يا رب ان شاء الله بهالايام الفضيلة بيرزق كل من شاف هالفيديو يرزقه سيارة، واللي بخاطره يعني مو ضروري نفس هي السيارة، صح؟ واللي عنده شيء، شو عنده؟ شيء هموم يفرج عليه. اي الله يا رب يفرج لكل هم انسان يا رب، ويرزق كل انسان يا رب. مهم هذا اليوم كان الفيديو بس ما طولنا كثير، صح؟ ما طولنا على طول على طول بحكي ما طولنا، ما طولنا كثير. بس هلا ناطرين يركبونا الارقام لوحات وعلى البيت. على البيت بصراحة لأنه صحيين. والله يرزقني أنا كمان حتى أشتري لها سيارة لنوارة، بس خلينا نطلع لها ال license أول شيء، شهادة سواقة، بعدين بنفكر بالسيارة. صح؟ إن شاء الله يا رب. إن شاء الله. مبسوطة؟ شو؟ مهم هذا اليوم كان الفيديو وبس. هذا هو الفيديو ديال اليوم. المهم هو قال قدامكم، قال غيشري لي سيارة، غيشري لي طوموبيل. لا مش هلا. المهم حتى الله يرزقني. امتى؟ حتى الله يرزقني. خليني اللقب. خليني اللقب على طول. ولا تنسوا تباركوا لاخوي، حيفوت يشوف التعليقات، قولوا له شو؟ قولوا له الف مبروك ان شاء الله وتشوف على وجه الخير. مهم لا والله بس اتمنى تباركوا له في التعليقات وبس، وصلوا على النبي، والله يرزق اي واحد يشوف هالفيديو يرزقه سيارة وخلص. بس حاجة ال batterie عندي مثالي انا مع الصهد برا. والله حر حر، واقفين برا بس عشان نصور لكم بس. حر. خلاص؟ صافي. ها يلا ان شاء الله يكون الفيديو خفيف وظريف على القلب طبعا كيف العادة. بس استنونا ان شاء الله بفيديو جديد، ومع السلامة. يلا bye bye.